ذهب الليل وطلع الفجر وانا لسه ما نمتش، كان نفسي اقيل حبه واريح بس ما لحقتش. بهدلت الشغل وضبط الخلفه انا جبته لنفسي، عايزه احس ان انا بني ادمه مره من نفسي، مره اروح بيتنا محدش يطلب حاجه مني، وادي جزاتي اني بحاول امثل وربي. ذهب الليل وطلع الفجر وانا لسه ما نمتش، لسه راجعه من التصوير طيران بعد الفركش. رجعت لقيت البيت مقلوب وعيالي خربينها، قلبوا الصاله ملعب كوره الكنبه قلبينها، بس يا بنت وكوخه يا نونو وهدوم تكفينها، دوخه وحوسه وقلب تراس كلكوا عارفينها. ذهب الليل وطلع الفجر وما نمتش خالص، الصبح افطر اغير البس واودي مدارس، اروح عالشغل احفظ وامثل راكورات وملابس، وارجع اذاكر احفظ ااكل ومحدش حاسس، غير الشبشب هو صديق الام وسندها، جيل ورا جيل في ايد الام واللي بسندها. ذهب الليل وطلع الشبشب والوضع اتغير، علاقة الطفل العربي وشبشب ماما بتتطور، في ابو وردة وفي زنوبة وكل اسمه شلاكة، من الخليج وللمحيط هي نفس الحاجة، عاش الشبشب هو صديق الام العربية، اجمل ام واجمل طفل وعديد الدنيا. واو، مفيش حاجة تيجي كده، اهدي